هل تعلم عن وصف صوت حبيبك الله سبحانه وتعالى؟ الله سبحانه وتعالى اللي خلقني وخلقك، الله سبحانه وتعالى اللي سواني وسواك سبحانه وتعالى. بس قبل ما أقول لك عن وصف صوت الله سبحانه وتعالى، اعلم أنه لا أحد من البشر كلم الله سبحانه وتعالى تكليما إلا اثنين: كليم الله موسى عليه السلام، وخليل الرحمن محمد صلى الله عليه وسلم في رحلة الإسراء والمعراج. في ليلة الإسراء والمعراج نزل جبريل عليه السلام ومعه البراق، فنزل جبريل عليه السلام ليأخذ نبينا محمد عليه الصلاة والسلام إلى السماء السابعة ليكلم الله سبحانه وتعالى تكليما من غير ترجمان. جاء النبي صلى الله عليه وسلم وأراد أن يركب البراق. البراق هذه دابة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، وشكل هذه الدابة أبيض طويل. لما أراد النبي عليه الصلاة والسلام أن يركب الدابة هذا البراق استصعب عليه أن يركب النبي عليه الصلاة والسلام. ظن جبريل عليه السلام أن البراق استعصى، فقال جبريل عليه السلام لهذا البراق: أبي محمد تفعل هذا؟ أبي محمد تفعل هذا؟ والله ما ركبك أحد أكرم على الله، ما ركبك أحد أكرم على الله منه صلى الله عليه وسلم. فتصبب البراق عرقا إعظاما وإكبارا وإجلالا لمقام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. البراق من شدة سرعته يقول النبي عليه الصلاة والسلام عن سرعته: ما انتهى إليه طرفه. شفت أقصى شيء تشوفه يوصل البراق على طول من شدة سرعته. ذهب النبي صلى الله عليه وسلم وجبريل مع البراق إلى فلسطين، إلى بيت المقدس، فنزل النبي صلى الله عليه وسلم فصلى ركعتين، ثم جاء جبريل عليه السلام وخير نبينا محمد عليه الصلاة والسلام باللبن أو الخمر، فاختار النبي صلى الله عليه وسلم اللبن، فقال جبريل عليه السلام: اخترت الفطرة. الآن يذهب النبي عليه الصلاة والسلام وجبريل عليه السلام إلى السماء الأولى. عرج بالنبي عليه الصلاة والسلام إلى السماء الدنيا. يقول عليه الصلاة والسلام: فاستفتح جبريل فقيل: من؟ فقال جبريل: قيل ومن معك؟ قال محمد عليه الصلاة والسلام. قالوا وقد بعث إليه؟ قال وقد بعث إليه. فدخل النبي عليه الصلاة والسلام إلى السماء الأولى فرأى آدم فرحب بالنبي عليه الصلاة والسلام، ثم ينطلق النبي عليه الصلاة والسلام وجبريل والبراق إلى السماء الثانية فيستفتح جبريل. قيل من؟ قال جبريل. قيل ومن معه؟ قال محمد عليه الصلاة والسلام. قيل وقد بعث إليه؟ قال وقد بعث إليه. ثم يدخل النبي عليه الصلاة والسلام السماء الثانية والسماء الثالثة والسماء الرابعة والسماء الخامسة والسماء السادسة والسماء السابعة. يقول عليه الصلاة والسلام: رأيت إبراهيم ساندا ظهره إلى البيت المعمور، ورأى سدرة المنتهى عليه الصلاة والسلام، والآن سيكلم الله سبحانه وتعالى تكليما. تخيل جبريل عليه السلام، هذا الملك العظيم الذي له 600 جناح، الله سبحانه وتعالى لو أمر جبريل عليه السلام أن يعذب الأرض كلنا على بعضنا لحال جبريل كان فرمنا فرم. تخيل جبريل عليه السلام سيد الملائكة، النبي عليه الصلاة والسلام لما نزل عليه جبريل وقال له اقرأ، قال ما أنا بقارئ، اقرأ ما أنا بقارئ. النبي عليه الصلاة والسلام خاف. جبريل عظيم وجميل عليه السلام. الله سبحانه وتعالى لما أمر جبريل عليه السلام أن يعذب قوم لوط، شال قوم لوط بطرف جناحه، بس طرف جناحه بس. تخيل النبي عليه الصلاة والسلام في السماء السابعة يقول: رأيت جبريل كالحلس البالي من خشية الله. الله، انهار جبريل عليه السلام، خضع لله سبحانه وتعالى. هذا الله سبحانه وتعالى، الله